السلام عليكم، جمعة مباركة باش تمنيتو ان شاء الله. اليوم عندي فيديو جديد، كنتمنى الى اعجابكم. غادي ندير واحد طورطه في المول العجيب. لهاد الطورطه كنحتاج 3 ديال البيضات بحراره المطبخ، انا كنصاوب وكندوز معكم المقادير. غادي ندير معاها فانيليا وحده، غادي ندير معاها كاس ديال العنبه ما عامرش، هانتوما، وغادي نضرب مزيان بالخلاط اليدوي، واللي عنده يدير الضراب ديال الكهربائي. نخلط حتى تذوب سنيده. غادي نزيد كاس ما عامرش ديال العنبه ديال الزيت، هانتوما، غادي نزيد طاس ديال دانون ديال الفاني. غادي نرجع نخلط هنا. عندي 2 كيسان، هنا عندي 2 كيسان ديال الفرص، وغادي نشوف شحال غادي يدخل لي في هاد الكيكه. عندي 2 كيسان، غادي نزيد بالتدريج غير بشويه. وغادي نحرك غادي نزيد ليه باقي. هنا عيني ميزاني، غادي نشوف. وغادي نزيد الخميره ديال الحلوه 2. الكيكه ديالي ها هي، ها القوام ديالها. ما هزتليش 2 كيسان، هزت لي كاس ونص ديال العنبه، يعني شاف كاس ونص ديال العنبه. ودابا غادي نخويها في المول ديالي، لهذا المول هذا اللي سبق لي دهنته بالزبده ودرت عليه الطحال. ودابا غادي نكب الكيكه ديالي، غادي نعلي يدي وغادي نكب الكيكه نتاعي. الفران راه سبق لي شعلته، غادي ندخلها للفران وغادي نقص عليها الى اقصى درجه. غادي ندير الفران قليل بزاف ونخليها طيب على خاطرها. الكيكه نتاعي ها هي، غادي نهز المول شويه باش تحيد منه داك الهواء، وغادي نصاوبو في الفران ديالي. الكيكه ديالي هي وجدات، انا حيدتها من المول. ودابا غادي ندير باش غادي نصايبها. غادي نعمر هذا الوسط. كنحتاج 2 كيسان ديال الحليب، هما 2 كيسان. وغادي نحتاج 2 ديال الفلون ديال الفريز، 2.
غادي نربهم فوق البوطه وغادي نزيد عليهم الشيكولا وغادي نعمر هذا. نتمنى تكون عجباتكم، غادي تجربوها زوينه نتوما جات مفشفشه. هيا شتي شحال هكا. غادي نرد الفلون ديالي فوق البوطه حتى يوصل الغليان وغادي نزيد فيه هاد الشيكولا ونذوبها. تذوب فيه في الحليب اللي وصل الغليان نسلتو من فوق البوطه وندير فيه الشيكولا وغادي نكبو هنايا. الطرطه ديالنا هي وجدات، زينتها بالشوكولا فيرميسيل ودرت لها مع كونفيتير والكاوكاو ايفيلي وزوقتها بالكركاع بصحتكم وراحتكم، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. وشكرا بزاف وجمعه مباركه ان شاء الله فاش تمنيتو ان شاء الله. السلام عليكم، كيف بقيتو مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير على الف خير. اليوم فيديو جديد. اليوم غادي نوجد معكم واحد المسمنه على شكل مسمنه كبيره على شكل بسطيله. كنحتاج طحين ديال الفرص، كنحتاج معلقه ديال الخل، كنحتاج معلقه صغيره ديال سنيده، معلقه صغيره ديال الملحه، وغادي نحتاج 2 معالق ديال الزيت. والماء كنعجن بالماء ديال الروبيني. كنتمنى اليوم المسمنه الكبيره تنال اعجابكم وتجربوها. كتجي زوينه مسمنه معمره بالخضره اللي عندك في الدار، الموجود اللي عندك. هانتي كنجمعها غير بالماء بالروبيني. هنا العجينه ديالي ما احتاجتش الماء بزاف، كيرجع معاكي، ما غاديش نعلكها بزاف. غادي نجمعها ونخليها تعلك راسها براسها. غادي ندير لها هذا البول ديالي وغادي نغطيها ببلاستيكه ونخليها. غادي ندهنها شويه بالزيت غير من الفوق، وغادي نحشيها في هذه البلاستيكه. وغادي نخليها على جنب. الحشوه ديالي ها هي اللي غادي ترافق المسمنه ديالي. البصله شلطتها، البصله شلطتها، الفلفله قطعتها مرصيات صغار، الخضراء، الحمراء، الصفراء. غادي نزيد شويه ديال الملحه، وغادي نزيد تمام 2 معالق ديال الزيت، وغادي نردهم يتشحروا فوق البوطه. الخضره ديالي الفلافل ها هما شحروا، والبصله غادي نزيد عليهم لدان اللي قطعته مرصويات صغار. غادي نخليه كيتشحر معاهم وكندخل فيهم هذيك المليحه وهذيك الزويته نشحروا شويه. غادي ندير العطريه ديالي وندير شويه ديال الهريسه، اللي ما بغاش ما يديرهاش، اللي ما كيبغيش الحر ما يديرهاش. وجربوا هاد المسمنه على شكل بسطيله، كتجي زوينه وكتجي هشيشه بزاف. وبقاو معايا حتى الاخير. دابا غادي ندير العطريه. درت الابزار معلقه صغيره، سكينجبير معلقه صغيره، الخرقوم والتحميره، الفابريكا. كلشي كنديرو
وغادي نزيد معلقه ديال الهريسه، كل واحد على حساب الذوق ديالو، وكنخليها على نار مهيله كتشحر. والفلافل نتاعي ولا دان اللي قطعته مرصويات صغار يطيب، وغادي نغطي عليه ونخليه. العجينه نتاعي راها كتسنطلق اللي درتها في البلاستيكه. غادي نخلي الحشوه ديالي طيب ونخليها تبرد تكون العجينه ديالي طلقات، ونرجع معكم. وكنشكركم بزاف، وكنتمنىكم اللي شاف الفيديو يدير لي لايك، وكنشكركم بزاف على التعليقات ديالكم. من فضلكم ديروا لي لايك، وشكرا بزاف. الحشوه ديالي هي بردات، غادي نزيد عليها واحد الطاس ديال الطون، حيدت له الزيت، وغادي نخلطو هنا. العجينه ديالي من بعد ما طلقات درت وحده كبيره هي، وهادو درتهم صغار. هادي وحده غير غادي ندير غير وحده اللي كبيره وحده، وهادو غادي نديرهم صغار. الحشوه ديالي هي غادي نخلطها بداك الطون باش يتخلط ليه يتجانس مع الحشوه اللي كانت طيبت من قبل. عندي الفخوماج، عندي الزبده مذوبه، الزبده اللي كناكلو، عندي الزيت، عندي النشا، وعندي شويه ديال الفينو كنخلطهم. هادو التوريق ونخلطهم مزيان. هادو غادي نورق بهم وغادي نبدا معاكم. غادي ندير شويه ديال الزيت وغادي نطلق هادي. غادي نطلقها رقيقه. انا طلقتها، غادي ندهنها بشويه ديال الزبده، وغادي ندير لي النشا وداك الفينو اللي تصاوت. غادي نرجع وهذيك الصغيره غادي نطلقها هنا، غادي نطلقها حتى هي رقيقه. نطلقها مزيان وغادي ندير لها الزبيده وغادي نحطها هنا في الوسط. علاش درتها؟ باش ما تمنين نجمع ما تخرجليش الحشوه. وغادي ندير الحشوه ديالي هنا، وغادي ندير الفرماج، وغادي نولي نطلق وحده اخرى. غادي ندير لها حتى هي الزبده، وغادي ندير لها النشا، وغادي نديرها هنا، نديرها فوق الاخرى. وغادي نمشي بالتدريج. غادي ندير عاوتاني شويه زبده، وغادي ندير شويه نشا، وغادي نرجع نزيد وحده اخرى. غادي ندير الحشوه، نسرح كاع الحشوه هنا، وغادي ندير الفرماج، وغادي نزيد عليها واحده اخرى حتى نكمل هذوك الكويورات اللي عندي ونرجع معكم. هنا ثاني هذه التاليه غادي ندير لها
شويه ديال النشا وغادي نشد. هذه هي التاليه. هذوك بقى لي غادي ندير بهم الزين وغادي ندير بهم باش تجي مقرمله. ودابا غادي نجمع. ها نتوما نجمع بحال اللي كنجمع على حساب السطيره. الا بقى لي شي عجين فائض غادي نحيدو. هيا غادي ندهنها بالزبده هكا، وغادي نجيب اللاطه اللي كتدخل الفران وغادي نقلبها. هيا هذاك اللي درت الفوق هو اللي غادي نرد لتحت، وغادي ندير لها هكا وغادي نصايبها هكا، وغادي نزيد نسكي عليها شويه. اللي بغى يخليها غليظه يخليها، واللي بغى يدق عليها شويه ما تخافوش منها. وغادي نزينها. هيا غادي ندهنها، نزيد ندهنها بالزبده باش تجي مقرمله، وغادي نزينها. انا زينتها بهاد الاشرطه، بهاد الاشرطه، وغادي درت اصفر بيض ودرت معاه شويه ديال الصوجا، وغادي ندهن المسمنه ديالي. صدقوني بان راه غادي تجي غزاله وهشيشه وغادي تجي مقرمله. غادي ندخلها للفران اللي سبق لي سخنته، الفران ديال الغاز اللي سبق لي سخنته مزيان. غادي ندير فيه هذه، غادي ندهنها كلها من الجوانب من كلشي. وزينتها بهاد الاشرطه المسمنه اللي بقات لي زينتها بها. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وما تنساونيش باللايكات ولي كومونتير الزوينين ديالكم اللي كيفرحوني دائما واللي كيجعلوني نزيد لقدام بكم. كنشكركم بزاف. نتلاقى معكم بعد التزيين. المسمنه ديالي هي وجدات، كنتمنى تكون عجبتكم وبصحتكم وراحتكم. زينتها بسيترون طرونش والفرomاج وبالصحه والراحه. وما تنساونيش باللايكات ديالكم ولي كومونتير الزوينين ديالكم، وشكرا بزاف.